اليوم من وجع الأسنان. يا أمي شو تمي من سني تعبان، راح النوم في هاليوم من وجع الأسنان. يا أمي يا أمي شو تمي من سني تعبان. قالت لي الماما فرجيني صف أسنانك يا ضيعيني، واسمعني مرة خليني أحكي لك شو وجعهن. لا تنسى تفرشي أسنانك يا ما نصحنا لك علشانك، لو كان اهتمامك صانك ما كنت بتشكي منهن. والأكل السخن لو بعديها تشرب مية برد كتير، أسنانك هيك بتأذيها خلي بينن وقت صغير. لو بعديها تشرب مية برد كتير، أسنانك هيك بتأذيها خلي بينن وقت صغير. بابا حبيبي بابا الغالي أخدني عطبيب الأسنان، عمل اللي بيلزم يلزم كرمالي، ما وجعني شو إنه فهمان. بابا حبيبي بابا الغالي يا حبيبي أخدني عطبيب الأسنان، عمل اللي بيلزم يلزم يلزم كرمالي، ما وجعني شو إنه فهمان. رجع السن بخير يلالي مثل أول وأحسن كمان، رجع السن بخير يلالي مثل أول وأحسن كمان. راح النوم في هاليوم من وجع الأسنان.